كيفاه؟ شو هذا أحمد؟ هذا الأبابيل. هذا هو الأبابيل. هذا الأبابيل. طير الله الأبابيل. يبارك. ونعطي له تو حجر، اعطي له، جيب تو حجر اجي. الشاب الجزائري، السلام عليكم. ومن بعد إن شاء الله عبد الرحمن. هات تو حجر. امين بالله نسل هذا الزوج كي يسموه؟ ما يعرفوش. أروح شوف. شوف شو الحجر. شو راح ادرك؟ شو قبض الحجر برا. قبضها من حنوني. اي راه يخسف. ها؟ لا لا. وضحني. نقصفكم. طير هذا بالك في حياتك شوف ما نقصفكم. ما شفتوش انا. أو قبض الحجر. هو قبضها. احنا ما عندناش النار، احنا عندنا غير احنا في احنا. ها نشوفوا الاختصاص يقولوا لنا لا هو ولا ماشي هو. انا دوك نبارطاجوه ان شاء الله بربي. شوفوا هكذا بارطاجيوه ويقولوا لنا اسكو ها نصروا هكاكم ايه. انا جماعه. هذا هو طير الأبابيل. وشو راسو قدم ليه سواش ما كي تكون ديما دير العفسه. والحجر مازال ما طلقش. قدم الراس قدم الراس سواش قدم الراس. والبيان الحجره هاي ونزيدوا له الدوزيام ها. شوفوا يا جماعه، ها السنه تشوف، ها السنه تشوفوا باش نعرفوا. ها راكم تشوفوا، هذا هو طير الأبابيل. ايه قول لهم هذا هو طير الأبابيل، اللي ما يعرفوش هذا هو. ها اللي يضرب الحباش. ولا يضرب الحبش.